السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم تاني مع ال جي ديت. دلوقتي ما فيش اي حاجة خالص، ما بتقولش اي حاجة. دلوقتي هي فيها عطلين، عشان قبل ما اشتغل انا حبيت اوريها لكم. العطل اللي هي جاية عشانه اصلا هي ما بتغسلش، يعني انا مجربها قبل ما اجيبها المكان الورشة، فهي ما كانتش ما بتغسلش، كانت بتنشف بس. فدلوقتي بان معايا عطل تاني انها مش شغالة خالص، ما بتقولش اي حاجة. هنرجع لكم تاني وهنقول لكم ايه الاسباب. طبعا عشان الغسالة معايا هنا ما بتجيبش اي حاجه. اول حاجه هشوفها هنا الفيوز. هنا بقى الفيوز هنا اهو، عشان مش عارفين نخليها كهرباء ولا لا. ده فيوز بايظ هنا اهو. هنغيره ويبقى. اهلا بكم من جديد. دلوقتي انا ما لقيتش فيوز معايا نفس المقاس ده، ما لقيتش عندي نفس المقاس دوت. تمام، فانا عملت انا شعرته بشعرايه واحده الاول، شعرايه واحده، وجربت الحمد لله كله تمام شغال تمام. هبدا اغذيها ممكن شعرتين او ثلاثه. انا عامل دي ثلاثه تمام، نفس مقاس الفيوز بالظبط. هرجع لكم تاني. اهم حاجه طبعا تكون شايل الفيشه من الكهرباء، عشان خاطر الكهرباء ما بتهزرش. حد ينسى الفيشه ولا حاجه. طبعا هنبدا نشرح لكم كل قطعه في الغساله، بس كل حاجه ولها وقتها. يعني النهارده احنا شغالين النهارده لينا عطل خفيف اهو في الفيوز. الحمد لله الغساله شغاله تمام كده. انا بس عندي عطل هنا كده في ترمبه الميه، هشيك عليها عشان هي صوتها مش عاجبني. يعني لسه ما جربتهاش، بس هي صوتها مش عاجبني كده. هبص عليها جايز تكون فيها حاجه. هنقفل هنا طبعا، هننضف ده الاول كلته، ونقفل تاني هنا ونروح للمكان التاني. هبدأ دلوقتي اشتغل في ترمبة المية. تمام، اول حاجة اشوفها بس هنا كده الاول الدنيا. ماشي الدنيا تمام. هنا قدام مني هنا ترمبة المية زي ما انتم شايفين. دي ترمبة المية اهي، لها كذا طريقة طلوعها سهل. يعني هنا طلوعها سهل جدا مش صعب. ماشي، احنا هنشغل بس كده الاول نجربها ونرجع لكم تاني. سامعين صوت الترمبة كده؟ الترمبة مش شغالة، هي من صوتها بتبان ان صوتها اصلا اعلى من كده. فهي كده الترمبة اللي عندي فيها مش شغالة. فانا هنفك الترمبة واوريكم تفكوها ازاي.
بايظ اهو، ده طالع من جوه الترومبه مع حاجه. دلوقتي الترومبه معايا هنا فيها 3 مسامير، في ترومبات تانية بقى لها مسامير من تحت، انا كنت بقلبها عشان احس انها لها مسمار من تحت، هي ملهاش مسمار من تحت. معظم الاوقات بيبقى لها مسمار من تحت عشان لما تيجي تشيلها ما تتكسرش منك. زي ما انتم شايفين كده دي ترومبة المية، تمام. هنا بايظة، هرجع لكم حل. طبعا معظم الناس كلها احنا الافضل ان انت بتغير ترومبة المية دي نهائي، يعني بتجيب واحدة جديدة مكان دي وتحطها مكانها، خلاص كل حاجة رجعت لطبيعتها وكل حاجة تبقى تمام. دي بالنسبة لمشكلة ترومبة المية. ترومبة المية انا بصلحها مهما كان فيها عيب، انا بقى عندي عشان عندي قطع غيار لها، فانا ببدلها بحاجات تانية، تمام. عشان انا مش عندي المشكلة كلها في الترومبة. في ترومبات ميه كتيره من غير مسامير، بتبقى نظام ضغط كده، بتلفها كده نص لفه بتقوم فكه معاك. طبعا احنا بنغير المسامير دي طبعا عشان المسامير دي كده ايه لو اتربطت تاني ما ينفعش تتحل عشان هي خلاص صدت اصلا. لو انتوا شايفين اهي دي ترومبه الميه دي كده، الترومبه معايا سليمه تمام. انا بقى ايه بنظبط الاستك ده، بنظبط الدنيا هنا عشان ساعات بتبقى هي واخده ميه جوه منها ميه دي كده، ما تخليش ايه زي ما انتم شايفين كده الاستك والحاجات دي كل ده بيتنضف وبتغير لها الاستك والحاجات دي، تمام. هنيجي بقى في القطعه دي، طبعا انا عندي المجموعه دي عشان الصدى. احنا ايه هنوصل كده عشان نجرب، تمام. نعمل تيست كده. انا ساعات بعمل تيست على السيريا بس انا عشان متاكد من الحاجه اللي عندي، فانا ايه
اعمل تيست كهرباء سريع. شايفين شغال تمام اهو. كده انا غيرت الموبينة بتاعت ترمبة المية، مغيرتش الترمبة بحالها عشان الترمبة كلها تمام معايا شغالة 100. يبقى انا كده غيرت الموبينة بتاعت ترمبة المية. وطبعا بغير الاساتك بتاعتها معايا. طبعا انا رجعت كل حاجة زي ما كانت. بركب دلوقتي بركب الخرطوم اهو. طبعا غيرت الخرطوم ده برضك عشان التاني كان مقطوع وهم لاحمينه كده. طبعا كل واحد طبعا بيبقى فاهم شغله وبيرجع كل حاجة لطبيعتها. كده احنا الحمد لله خلصنا اهون. دي ترمبة المية. طبعا احنا كان النهارده مشكلتنا معانا في ترمبة المية وفي الفيوز اللي هو بتاع الباور، عشان الغسالة كانت فاصلة باور خالص. تمام. معانا غسالة تانية هنشوفها دلوقتي مع بعض برضك ان شاء الله تكون برضك سهلة كده. طبعا ان شاء الله احنا معانا غسالة تانية غير دي، هنشوفها في الفيديو الجاي ان شاء الله. هنشوف الاعطال اللي فيها ان شاء الله. دي كانت مشكلة ترومبة ومشكلة فيوز. ما تنسوش في التعليقات، واللي عنده اي مشكلة في اي غسالة يقول لي عليها وانا معاكم ان شاء الله.